السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ كلشي مزيان صحيحه؟ كنتمنى البنات تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو الجديد ديال اليوم. ومرحبا بالبنات الجدادات اللي دخلوا معايا وحتى البنات القدام واللي اول مره كتشوف القناه ما تنساش تشارك معايا في القناه. ومرحبا بنات المغربيات والجزائريات والتونسيات والسعوديات كاع البنات اللي الدول العربيه، مرحبا بكلشي. اليوم البنات غادي نشارك معكم في الصاله والخياطه. البنات ما كنتش نشارك معكم في الفصاله، ولكن البنات طلبوا مني بزاف الفصاله. كاين اللي ما شافش الفيديو اللي قبل تقول عاودي شرحي لنا البنات كيفاش ديري الميبره، كيفاش تحطي الثوب وكيفاش تفصلي. اليوم البنات البيجامه غنفصل ديال الميبره، نخدمها بهاد الجيلاتين هذا. غادي نخدم البنات الكول داير ونخدم بيه الثوب البنات كيجي زوين. البنات باغا نبداو على بركه الله. الثوب ديالنا فيه جوج ربع اللي فيه ديال الطول، وكيف ما قلت لكم البنات الثوب البنات ديما كنفصلوه على الجهه اللي كتكون. دابا البنات هذه الجهه حرجه، البنات الجهه تكون نازله بحال هكا، الجهه كتكون هابطه، الجهه اللي كتكون بحال هكا لا هاكا. البنات الثوب ديالنا كنصلحوه ديما على الطول، كنتنيوه على الطول وعلى الجهه اللي كتكون كتيري. مثلا البنات التيريه كنديروا لهاد الجهه هكا، هاكا كنديروا بحال هكا، ما كنديروهاش بحال هكا، ماشي نديرو الجهه كتير هكا في الهبطه. البنات الثوب ما كنديروش هكا لا، ديما كنديرو الجهه اللي كتيري لهاد الجهه بحال هكا. البنات انا شرحت لكم مزيان. البنات الثوب ديالنا كنتنيو بحال هكا لا العكس. والبنات اللي كانوا يطلبوا مني بيجامه بالسروال، البنات تقدري غير هاد الفصاله هادي ديريها بالسروال، تقطعي الطول اللي بغيتي نتي، الطول اللي بغيتي متر ولا متر 10 سنتيم صافي، وكتفصلي الكسده بوحده وكتفصلي السروال بوحده والكميل. البنات راه الكميله تحت عندي شي بياسه بالسروال غنحطها لكم، حقاش البنات ما كنخدمش في البرد، ما كنخدمش طالع في الحانوت، مازال في الصيف كنخدم وكنحط، اما في البرد لا غير التليه. الصوت البنات انا باقي ماشي بحال عندي الحساسيه ديال البرد، غير كيجي البرد صافي كنتقج. هانتوما البنات ثوب بحال هكا على الطول، الجهات اللي كتكون فيهم الحاشيه كنحطهم على بعضياتهم بحال هكا وكنطوي الثوب. كنطوي البنات الثوب البنات كيكون شويه صعيب في الطويان. الثوب البنات الثوب كيكون شويه صعيب، ماشي بحال الثوب ديال اللولاه. هانتوما كنتنيو بحال هكا بحال هكا البنات، وكنقادو ما كنحيدو لكم من الوان، كيما غيبقاونا مزيين بحال هكا البنات. بهاد الطريقه هادي كتحاولي تحيدي التجوليله وتحيدي كلشي. انا البنات راه باقي غير نقادو رجلي مجولل. هانتوما خاصني حتى نقاد هكا نشوف هاد الحاشيه تقادس، عاد نهز هاد الجهه نحطها هنا كيما البنات. شوفوا هانتوما ملي قاديتو رجعتني واحد الجوليله. شوف البنات الجوليله خصني نحيدها. انا كنخدم البنات بحال هكا، ملي كنبغي نقاد الميبره كنطوي بحال هكا، ديما كنحط عليها بحال هكا شي حاجه اللي ثقيله اللي تزكيه ليا باش ما تتبعنيش صافي. كنبقى نقاد بحال هكا فوق الطابله، فهمتوا البنات بحال هكا على الطول. دابا البنات انا دابا قاديت الثوب، حبست الفيديو حتى قاديت الثوب. البنات الطريقه اللي غندير سهله بالنسبه للمبتدئات، سهله بزاف. كيف ما قلت لكم الثوب تنيتو على ربع بحال هكا، كنشدو البنات الطول ديالنا هو الاول، كنخليو ديما لتحت جد 4 سنتيم على حساب التكفيفه. كنشدو البنات الطول ديالنا. السيده البنات كتلبس الطول متر و 42، نحيد ليه متر و 42 من الفوق، من هنا متر و 42.
خاص البنات الضوء لحقاش معرفتش غيبان لكم ولا لا. كنتمنى البنات يبان لكم لحقاش الشعاع كثير مع البوله ما جاني بحال ما كيبانش لكم مع الميبره، كتكون فيها واحد البريو. كيف ما قلت لكم باش دير الطول السيده متر و 42 على على الكتاف كتلبس 44. هذه بالنسبه للبنات المبتدئات اللي قالت لهم راه عندنا لا مسطره لا والو، قالوا لي ما عندناش مسطره باش يسطروا داكشي الكتاف. فوق الطول ديال الكتاف البنات، فوق الطول كتحطي سنتي كتعبري. كندير 44 غندير 22 وكندير علامه. ها هي البنات كنبدا البنات ب 25 باش كنهبط كندير نقطه. هاد النقطه البنات فوق منها كنحطو السنتي وغندير 35 اللي كتلبس السيده. ما غتجي البنات 35 هانتوما اللي كتلبس في السنان. كنهبطو من 35 ب 14 سنتي وكندير ليها 33 ندخل بجوج سنتي وغنهبطو البنات ب 14 سنتيم وغندير لها 35. ما غاديش فيها البنات واحد الايفازي اللي هو كثير. هانتوما البنات اللي كتكون عندنا لا مسطره لا والو، شوفي شتي هاد النقطه اللي كتكون هنا اللي كتكوني هبطتي بها ما بين هنا وهنا ب 25. هاد النقطه هادي كطلعي فوق منها بشي 4 سنتي بحال هكا، فوق من ديك النقطه بشي 4 سنتي وكديري الدوره ديالتنا بحال هكا. عرفتي باش كتبان لكم ولا لا؟ تنجيو واحد القطعه. نتوما غنطراسي لكم مزيان ديك الساعه هادشي غنقطعو بالمقص. هانتوما الدوره ديالتنا كتجي بحال هكا فوق من ديك هادي مكتعطيش لهنا، فوق منها كطلع شي 4 سنتيم وكدير على الدوره. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش مسطره صافي كتبداي تربطي ما بين هاد النقطه هادي وهاد النقطه بحال هكا البنات، ما بين هاد النقط بحال هكا صافي كتبقاي غادي خارجه. كنتمنى تكونوا فهمتوني، راني كنبسط. المهم البنات غنحيدو نيشان الطول بعدا ديالنا ديال البياسه. اللي ما فهمتش البنات بزاف فيه كاين واحد الفيديو اللي انا فيه في الصاله بالبيجامه في الازرق، اللي مش البنات المهم اللي بقاو يراهم هادو اللي بغات تدخل البنات لداك الفيديو وتشوفوا اللي فيه بيجامه زرقاء تصور فيه في الصاله واضحه. ما عرفتش انا جاني هاد اللون بحال ما عطاش ما بات. البنات كندير في العنق 8 سنتيم وكنطيحو كتاف ب 3 سنتيم بحال هكا. وكنبداو البنات كنقطعو 8 سنتيم ديالنا هي هادي الاولى، نحتفظو البنات بالطريف هذا، كنطيحو الكتاف ديالنا 3 سنتيم وكنديرو البنات التقوريه ديالتنا بحال هكا. صافي البنات كنبقاو هابطين بالايفازي ديالنا، كنتبعو حنا غير داك الاطراس اللي طراسين بحال هكا. هانتوما شفتو البنات غير داك طراسين باش نكونو طراسينا تنبقاو هابطين. هانتوما البنات صافي شبه التقوريه ديالتنا. دابا غادي نحيدو جهه وغنحتفظو غير بالجهه التحتانيه وغادي نقوروها نديرو لها العنق عادي. نعطو البنات 12 سنتيم
السيده بغات شي اللي يكون واسع. شوفوا البنات كنديروا التقاوره ديالتنا على هذا الشكل هذا عاديه. كنطلب البنات غير ب 12 وكندوروا عادي بحال هكا. وكنحتفظوا البنات بالطريف هذا ضروري. وهاد الجهه صحباتي اللي كتبقى بحال هكا في التحت ديال البياسه، هانتوما من التحت، حقاش كنبداو نخرجوا غير شويه هنا كنبغيوش باش نضيعوا الثوب. هاد الحاشيه هادي غادي تقطعيها بوحدها بحال هكا، تقطع الحاشيه تحيديها من الجناب بحال هكا. ديما تحيد الحاشيه لحقاش كتخسر الثوب، فهمتي؟ بحال هكا كتحيديها وكتحيديها من هاد الجهه هادي حتى هي. وهنا هاد البلاصه هادي كنفرقوها اللي كتبقى مسدوده، هادي كتفرق صافي. ودي كنكملو التحييد ديالها. هانتوما ضروري تحيديها منه. شتي كيفاش كتكون؟ دابا كندوزو لدوك الطروفه اللي كيبقاو لينا شايطين. هذا هو الطرف ديال كنحيدو هنا متقوريره، كنحيدو الطبقين ديال العند كنطراسيو عليه بحال هكا، كنهبطوه بجوج بحال جوج صبعان وكنطراسيو عليه بحال هكا. كنطراسيو قطعه اخرى حتى هي. التقطيم ديال قدام هو هذا البنات، وهاد البلاصه نقطعو التقطيم ديال الخلف. لكن كنحيدو الحاشيه هي الاولى نديرو من هنا، نديرو من الطريف هذا فين تلفتو. المهم كتعرفي نزيد. المهم البنات كتعبري هنا 8 سنتيم وكتقطعي. اللي بقات البنات ديك الطريف اللي كتبقاي تحيدي من الاول بحال هذا تعبري عليه. انا ماشي نطفيه مع الثوب. البنات كندوزو للكمين. المهم البنات هما هادو ديما تما كنديرهم في الجهه اللي كتكون نازله بحال هكا. كنتنيو بهاد الطريقه هادي بحال هكا. كيبقاو كتوب وكنتنيو جد 25 على 25. هاد الطرف كنخليو لاصق كنحتفظوا بهم. كنقول لكم ديما هاد الطروفات احتفظوا بهم، هما زوينين تقدري تخدمي بهم اي حاجه. بحال قبيله واحد السيده انا جبت واحد الكيطمه ورات نوريها لكم غير من الثوب هادو. تقدر الطروفه اللي بقاو شتا لكم الثوابت كامل تقدري تخدمي بهم الكيطمه صافي. كنطراسيو بحال هكا الكم ديالنا. بالنسبه اللي ما عندهمش المسطره وداكشي بحال هكا دوره عاديه كدور هكا. وكاين اللي كيعبر الكم كيعبروا على هاد البلاصه التركيز هادي تكون مقطعين من التركيز تيحطوا بالطريقه هادي وكيطراسيو عليه بحال هكا. هادي هي كتسلق بحال هاد الشكل هذا. بهاد الطريقه كيسيروا بحال هكا. بهاد الطريقه هادي كتبعيه كيجيك تا هو مزيان. دابا ملي درنا التركيز ديالنا ودابا غادي نشدو الطول ديالكم. الطول ديالكم السيده كتلبس 58 كنديرو علامه ديال 58 علامه قابله معاها. كنديرو راس الكم. راس الكم غندير ليها 15 صافي. كنربطو ما بين هاد العلامه هادي هكا. كنبداو من هنا وكتولي وكنخرجوا حتى كنوصلوا للقن ديالنا.
شوف كيفاش طريقه سهله. وكنزيدو ديما 1 سنتيم على حساب التكلفه. هنا كنزيدو ديما 1 سنتيم وكنقطعو بهاد الطريقه هادي. كنتمنى نخرجوا. انا راه بلا ما نعبر بلا ما نطراسي وليت كنخرج. ملي كتولفي كتوجيك في صاله ساهله. الكون ديالنا هما هادو. شفتوا البنات الطريقه راه ساهله بزاف. ودابا انا كملت البياسه ديالتنا. هاد الطروفه اللي قلت لكم بالنسبه للخياطات وكيخيطوا بزاف داكشي، هاد الطروفه اللي كنت عندك نفس اللون كما راه كيشيط لك، هذا ما تضيعيش. بحال انا شاط ليا هاد الطرف من هاد البياسه هادي، وكنت فصلت واحد البياسه اخرى حتى هي شاط ليا منها الطرف، بحال قلنا كمين، بحال هنا قلنا شاط ليا كم، ومن هاد الجهه شاط ليا كم. هانتوما كمكم. دابا نقدر الا بغيت نجيب غير مترو ونص ديال الثوب وندير لهذا كميم، ومترو ونص ديال كسده وندير هذا كميم، كتخرج لي بيجامه. فهمتوا كيفاش بنقول لكم؟ هادشي ما تضيعوش. انا هكا كنت كنخدم. واللي بغيت نقول لكم ثاني تقدروا بحال هكا، هذا طروفه تقدر تخرج منهم قبيه صغيره لبنيتك. بحال هاد السيده هادي جات قالت لي عاودي لي في الخياطه كاع تقطعت. شفتوا هانتوما كيفاش غير الثوب ديال الميطه وما نزيد غير هاد الطابع هذا. ولكن شفتوا هانتوما ساهله. غير ديك الطروفه كيبقاو يشيطوا بحال هكا كيزيديو. هانت زيدين الطروفه هنا في الكميم، زيدين في الباندات. راه غادي نشارك معكم البيسات بحال هكا، واخا نشارك معكم غير وحده تستافدوا منها ضروري. غادي نجمع شي طروفه ونوريكم كيفاش تخيط بحال هكا البنات. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفصاله ديال البيجامه. وان شاء الله فيديو الاخر غادي ندير لكم خيط ديالها باش يعجبكم شويه بزاف. كنبغيكم كنحماق عليكم وكنشكركم بزاف على التتبع ديالكم وعلى التشجيع ديالكم. والله البنات بالفضل ديالكم انا راني دايره. واخا كنبقى نقول البنات كنبقى نقول بزاف بلا ما نشعر، حتى كنبدا نعاود في الفيديوهات ديالي كنتفرج فيهم عاد كنحس براسي. ولكن راه كنحس براسي بحال كنتو حدايتهم. اش شوفوا تنبغي ناكد داكشي باش كنقولها. وكنتمنى يكون الضوء كيبان لكم دابا. عاد كنت نعوم بواحد البوله ولكن مع الشعه جبت شويه حيدتها. والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد في الخياطه ديال هذا الموديل هذا اللي غنبسط لكم الخياطه ديالته بزاف باش تستافدوا. باي باي.